ازيكم يا شباب؟ حلقة جديدة من بصوا استنوا بصوا احنا بقى انا تعملوا 20,000 لايك او 15,000 لايك وانا اسيب لكم الجبنة ماشي؟ بصوا بقى هناخد ده وهناخد ده معانا وهناخد ده وهناخد ده ده وده وده ماشي كده. بصوا ده هنا ماشي. بص بقى ناخد كده الشمس دول ماشي. ده بقى هنا هناخد ده استنى عشان في زومبي تاني جاي ماشي. انا ممكن يعني احط كده هنا ماشي. يلا بص بقى ماشي. ده هناخد ده نحط ده هنا ماشي. في زومبي جاي ماشي. يلا بقى ماشي. نحط ده هنا وناخد ده وناخد ده ونحط ده. استنوا في زومبي جاي. الثانية الارتفاع ماشي. اوريها لكم هتبقى صعبة شوية لو في يعني كتير منهم. بص بقى هناخد ده ماشي. هناخد ده نحط ده هنا ماشي. عزيز ماشي. كويس ترى والله بدي هنا كويس انا مجمع فلوس يعني. يا رب مش معقول هخسر. يلا حط ده هنا حط ده هنا. فكرة بس اوليت بنا مدين كده يقدر نعمل فيه جدا تعجبكم تنسوش بقى شيروا اللايك والاشتراك ماشي.
كده. اه حطيت في المكان الغلط. مش مشكلة مش مشكلة. لكم ايه ده؟ ماشي تاني. لا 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 كده هنا. ماشي والله ما قلت والله. يلا يلا Thank you.
Thank you.